هاد ستوريات هادو اللي شفتو كانوا ول البارح والبارح. شكرا لكاع الناس، شكرا لاي واحد ساهم من قريب من بعيد بشي حاجة بسيطة، بشي حاجة كثيره. اي واحد دار يديه اولا دار غير appel ولا دار اي حاجه، عاون باي حاجة في هاد المساعدات هادو. ويا ربي يا ربي هادشي يبقى ديما بلا زلزال، يا ربي كل شهر نبقاو نتفكروا هاد الناس وناس وحدين اخرين اللي ما طراش عندهم الزنزال ولكن خاصهم احتياجات. هادشي ما يبقاش غير هكا، يا ربي هادشي اللي طرا دابا يعلمنا واحد الدرس ديال خاصنا ديما نبقاو نتفكروا بحال هاد الناس في المناطق النائيه. كاينين جمعيات بزاف صراحة اللي كيديروا هاد الخير، ولكن بغينا نزيدو نحركوها بحال هكا ديما، واخا مرة في الشهر ديالها غتكون زوينة. دابا نخليكم مع ستوريات ديال اليوم اللي عمروا الدراري، الناس ديال اكادير اللي عمروا الرموكات، اللي غدا ان شاء الله غادي يجدوا الطريق نمشيو للدواوير الجديدة ان شاء الله.